Ciao. Bonjour les filles, Inch'Allah تكونوا ملاح وهانيين والأخص تكونوا en bonne santé avec le corona. On souhaite que de la bonne santé. Donc كيما شفتوا j'avais du mal à me réveiller le matin parce qu'عييت ديت دراري ليكول ورجعت للدار وجدت لروحي un bon café حطيت une série نتفرجها و j'ai été obligée de faire la liste des courses parce que غدوة إن شاء الله إلا كتب ربي ندير les courses تاع le mois. Donc, en faisant tout ça, وانا تعبانه ومريضه جاتني تخميمه هكا في ان سوجي نحكيه لكم ولا نحكيه معاكم بلوتو لو سوجي تاع المراه اللي هزه دارها، المراه اللي راجلها يكون بعيد كيما حالتي، المراه اللي راجلها مريض، المراه اللي راجلها متوفي مسكينه. لوغ لا سي ربي يكون معاها ان شاء الله ويصبرهم ويعاونها سورتو في تربيه الدراري باسكو سي با ايفيدون. من هنا حبيت نوجه تحيه حب الام حبيبتي، الام حبيبتي، الام حبيبتي. دركا متنو راح نتهلا في روحي شويه نشرب ان بون ليو كافي، ان بون بوتي ديجوني، او ميم طون نتفرج لا سيري تاعي ونكتب لي ليست اللي راح لا ليست دي زاشا اللي راح نديرها. ونرجعوا للسوجي اللي حبيت نهضر عليه اليوم. علاه قلت لكم كل احترام لامي، كل احترام لامي، خاطر في صغري جو فوايي با سا، في صغري كنت نشوف فيها الفوزي واش لازم دير، معناتها تو سا لازم عليها وديرو، ونشوفها دائما ما لازمش تتعب. وكبرت بالفكره هذيك تاع امي ما لازمش تتعب، ماما دائما قاويه، وحتى كي كبرت درك جو لا فوا با ميم كونت elle me dit je suis fatiguée je la vois pas fatiguée. et finalement ماما مسكينه تعبت ياسر باسكو رباتنا وبابا بعيد. بابا الا راك تسمع فيا حتى انت تعبتي ياسر حتى انت تعبتي ياسر ربي يعيشك لينا. مي المراه تتعب وحدها كي تدي دور المراه ودور الراجل تتعب، خاطر الادوار في زوز ما تقدر لهمش، ومن بعد تولي تغصب على روحها باش تقدر لهم. المسؤوليه ماشي غير ماكله وطياب وتسياق وتنشاف والاخر، نو مسؤوليه تاع المراه كي يعود الزوج ما كانش، مسؤوليه كبيره ياسر طيح على المراه. مسؤوليه ديجا او ديبي تصوني روحك وتصوني راجلك وتصوني ولادك، اي لو بلوز امبورطون تصوني ولادك كيفاش تصونيهم، مش تصونيهم صادير تغطي عليهم ولا نو. كي تصوني ولادك لازم يقراو مليح ولادك، ديجا دو لازم يقراو مليح صافي، لازمك تعبي روحك في القرايه، لازم نظافتهم، لازم دائما يكونوا نظاف، لازم تربيتهم، لازمك توقفي عليهم في مرضهم، لازم تخيري اون بون ايكول لولادك. ابخي تو سا تو تسون توجور كوبابل. هذيك درك فهمت ماما، خاطر راني عايشه لا سيتوياسيون، راجلي بعيد ربي يعيشهولي ان شاء الله ويعيشوا لوليداتو ويخليه فوق راسنا ان شاء الله. لازم تو سا. دونك واش نطلب من الناس كل ولا من الاخر ما يحس بالجمره غير اللي عافس عليها. والديكم سورتو امكم. on comprend pas ça كي نكونوا صغار، مي كي نكبروا نجيبوا الدري. moi personnellement je comprends maintenant, je comprends très bien. غير يسمحوا لنا وفرات. هذه هي المسؤوليه تاع المراه اللي راجلها بعيد، والمراه اللي راجلها متوفي سي encore pire et pire. ça veut dire المراه ان aucun appui. كي يعود راجلها حي وبعيد تقدر تسمع كلمه طيبه ترتاحها، تقدر تسمع دير وتقول ما درتش. غير الراجل كونت لي ريكونيسون، المراه تولي دير وتقول ما درتش. elle est toujours contente, elle est toujours épanouie براجلها، بكلمته الطيبه، بحويجاته، بامبتي كادو كي يجي بالاخر. دونك ça va, on va dire ça va malgré التعب ومالغري المسؤولية ومالغري des fois نمرضو. des fois je suis malade. ce matin j'étais pas bien, j'étais malade mais j'étais obligée نهز ولادي نديهم l'école. وليكول اللي خيرتها بعيدة c'est loin, donc je fais tous les jours va et vient. l'essentiel que في الآخر moi je suis contente, mes enfants ils sont contents ومتربين وفاهمين وعارفين ومتأدبين، وراجلي il est content, il est fier de sa femme. Ça
c'est la réussite pour moi. والمرأة مسكينة اللي راجلها ميت ربي يكون معاها، ربي يكون معاها، ربي يكون معاها، وربي يعطيها صحتها، وإن شاء الله يردوها لها وليداتها. دو لا ان بتي كلان دوي لطاطا رشيدة حبيبتي، ربي يعطيك صحتك إن شاء الله، خاطر خاطر تعبتي ياسر ياسر ياسر. اسمحوا لي شوي ان بتي بو ايمو. ربي ان شاء الله يعطيك صحتك، وان شاء الله يعاون الناس الكل، وان شاء الله يخرجنا من لا بيريود هذه، لا بيريود اون بيريود تري تري ديفيسيل. دونك فوالا هضرنا على المسؤوليه، جيسبر تكون وصلت الفكره تاعي، جيسبر كو ما نكونش خلطت شي في الهضره، خاطر جو بارل نهضر على ان سوجي تري تري امبورطون اي تري سنسيبل، تري سنسيبل باسكو راني عايشاتو تري تري سنسيبل. فوالا دونك درت لا ليست البنات تاع لا ليست تاع لي كورس تاعي، ان شاء الله دوما جو فيغ مي كورس الى كتب ربي ان شاء الله. نقسم جو في بارطاجي افيك فو ان بتي بو من لي كورس تاعي. بون مانيش شاطره في الاقتصاد وفي الاخر pour ne pas vous mentir, mais j'essaye de faire de mon mieux, j'essaye de faire de mon mieux. دونك انا نقسم دائما l'alimentation générale. quand je fais la liste نشوف l'alimentation générale واش عندي واش ما عنديش، les enfants واش لازمهم واش ما لازمهمش، و tout ce qui est tout ce qui est produit de ménage, ça veut dire javel ou l'omo الحوايج هذوكا لي لانجات، tout ce qui est produit ménagère. voilà. وكي نروح نقضي حاجه واحده نعطيكم النصيحه عطاتها لي منال اختي كي تروحوا تقضيو جامي تروحوا تقضيو جيعانين، خاطر انا كي نروح نقضي وانا جيعانه صافي دير مانيش متغديه ولا فاطره، نعود نمشي ونهز نمشي ونهز نمشي ونهز، نروح نلقى روحي جي acheter des trucs je vais pas les manger, mes enfants vont pas les manger، يقعدوا برك يطيجوا هكاك. دونك قبل ما تروحوا تقضيو سواء افطروا فطور بيان كوم يفو يشبعكم، سواء تغداو غدا بيان كوم يفو، من بعد روحوا ديروا لي كورس تاعكم. سي ان كونساي عطاتوني منال، ميرسي بور لو كونساي. فوالا دونك نورمالمون درك نكمل لا ليست هذه، نكمل حليبي، نتفرج شويه لا سيري هذه، نطيب عشايه ماشي غدايه، نطيب عشايه ونروح نجيب لي زونفون ونرجع معاكم. هنا افون تسورتير البنات جيت نوجد عشايه. دونك راح ندير اليوم لي زابا، ولادي يحبوهم، و دابيتود ما نديرش فيهم زيتون في الاخر، مي جي في اون غوسيت عند داداح نورمالمون ندير فيهم لي زوليف اي جو تروف كو سي ايبر بون، وليت دونك دائما ندير فيهم شويه لي زوليف. دونك لي زابا انا نغسلهم دو فوا بالخل، مي الخل كي تحطوه ما لازمش يكون خل لوحده، لازم خل وما باش ما يديروش الريحه والطعم لي زابا تاعكم تاع الخل. ننظفهم وندير لهم اون بوتيت صوص روج، وندير روز ابيض، ما نديرش روز بسمتي باسكو ولادي يزام با مع اون صوص هكا، يزام با روز بسمتي. دونك ندير الروز نورمال مفور، نديرو حيفور افيك اون بوتيت صوص بلي زابا وفرات. هذا هو عشايا اليوم خفيف ظريف، ربي ان شاء الله يدومها ناعمه علينا وعلى الناس الكل. ونكمل عشايا ونروح نجيب لي زونفون. دونك هنا ننظفهم تري تري بيان، نحل لو كور نحي باسكو ان بتي بو دو سون داخل في لو كور يفو لونلفي. نورمالمون الناس الكل يعرفوا ينظفوا يعرفوا ينظفوا لي زابا. لا سول شوز اللي نقدر نقولها لكم الخل، سورتو كي تحطوا الخل مع لي زابا ما تحطوهش وحده، باسكو كي تحطوا الخل وحده يدير طعمه تاع خل مهما تغسليه ومهما وكي طيب ما يتنحاش الطعمه تاعو. دونك الخل ديرو ديريكتومون فوق الماء. هنا البنات جو فيغ اون بوتيت صوص، شويه بصل، ثوم، فلفل كحل، ملح، رند، وشويه زيت وراس الحانوت. فوالا دونك نخليكم مع لا فيديو، ان شاء الله ما نكونش ثقيله عليكم، ان شاء الله نكون خفيفه ملايكاتي خفاف. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخرى غدوه ان شاء الله، الا قعدنا حيين. تهلاو في رواحكم، وسورتو prenez vos précautions, le masque, le gel. Il y a quoi, Missa? Faut frotter les mains. Vous lavez les mains et vous frottez avec ses mains. Pourquoi? On va faire comme ça, on va faire comme ça. Voilà, il faut enlever les microbes.
Oui. Voilà. Donc il faut enlever les microbes, il faut frotter les mains. Parce qu'il y a des coronavirus. Très bien, parce qu'il y a le coronavirus. Sur ce, نخليكم تهلاو في رواحكم. À une prochaine vidéo, Inch'Allah. Coucou, bye bye. Sept, 8. Voilà. Ça c'est quoi? Des étoiles. Mhm. Ça c'est des crabes. Mhm. Ça c'est des coquillages. Et ça c'est des herbes. Mhm. Et ça c'est des moules. Et ça c'est le poisson. Et ça c'est les crevettes. Non, c'est pas des crevettes. Des crevettes. Et creux. Vis. Voilà. Et crevettes. Très bien.